الأخ قائد الثورة الفاتح من سبتمبر العظيم، رئيس الاتحاد الإفريقي وملك ملوك إفريقيا. للعقيد طقوس على المنابر الدولية والعربية، أهمها الخروج عن النص. الفلسطينيين أغبياء والإسرائيليين أغبياء. لماذا؟ حنقنعكم. أولا الإسرائيليين اتركوا الضفة الغربية وقطاع غزة 20 سنة ولم يهتموا بها. ولا ضرر عند العقيد في تكرار الفكرة بعد أعوام. هي فلسطين الضفة الغربية وقطاع غزة، زين؟ إذا كانت هكذا هذه ما احتلوها الإسرائيليين عام 48، تركوها لكم 20 سنة، لماذا لما عملتوا فيها دولة فلسطينية؟ وحتى لا تتكرر الفكرة كثيرا، وضع حلها العقيد في الكتاب الأبيض. أنا قدمت لكم حل، وقدمت حتى للعالم ما يسمى بالكتاب الأبيض، وهذا الكتاب الأبيض، هذا الكتاب الأبيض فيه حل إسرائيل. بعدين يا علي بشر. أما العدو عند العقيد فقد يكون عميلا مفيدا. شارون هذا عميل للفلسطينيين وعميل للعرب. كيف؟ قالوا لي إنه هو يعمل في أشياء تؤدي إلى ذبح الإسرائيليين بالعشرات وبالمئات. إذن هذا مدسوس داخل الإسرائيليين. ميثاق الأمم المتحدة لا داعي له. هذا انتهى وقته في الحرب العالمية الثانية. هذا العقيد يعلم أن طول الخطاب قد يدفع بالنعاس. كلكم نايمين تو، كلكم تعبانين، واضح. ليش هذا التعب؟ وللعقيد علاقة غريبة مع المترجمين. لازم نترجم بالجملة معك. زيادة المقاعد يزيد الطين بلة. أنا ما بعرف المترجم كيف ترجم الطين بلة. هذه مثل يصعب ترجمتها بالإنجليزي يعني، لكن المساعدة كان فيها هي to add insult to injury. عودة إلى القمم العربية، المنبر المفضل ربما للعقيد، فهي الجامع الوحيد به مع العرب كما يقول. احنا أعداء لبعضنا، احنا كلنا نكره بعضنا ونتخاصم مع بعضنا ونكيد لبعضنا ونشمت في بعضنا، ما في حاجة تجمعنا أبدا إلا القاعة هذه. رغم كلام العقيد وبعد أعوام عاد واتهم العرب بخيانته ولامهم على ذلك. أجهزة عربية للأسف شقيقة تغدركم وتخونكم، هذه آخرتها. هذا الماء والملح اللي بيننا وبينكم، هذا الدم والأخوة اللي بيننا وبينكم. هاني أبو عياش، العربية.